السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من قضية سبايا داعش ويا البارت 20. ايام مرت والاوضاع بدأت تزيد وتصير اسوأ بأسوأ. ما اعرف ايش قد بقيت، اللي اقدر عليه احسبه ساعة ساعة، خنقة خنقة، ذكرى ذكرى، وحدي بمكان فارغ ونوعا ما ظلمة، وضقت خنقة القبر قبل لا اموت، قلق وتوتر، خوف، مستقبل مجهول. هل راح اموت على الطريقة الاسلامية اللي تبعها داعش لو اموت على الطريقة الغير شرعية وهي الانتحار؟ اكثر الامور اثرت بيه هي الامور النفسية، وصارت نفسي تلعب بعافيتي لعب. قطرات الماي، صوت الصراصير، الخطوط اللي على الحائط من كثر تركيزي عليها صارت ويا حالة نفسية. قمت احسب خط خط، وكل ما اخطأ بالعد ارجع اعيد واحسب لحد ما يصير عندي صداع واختنق، واريد اضرب على راسي بالحائط. وسبب الضربات تعرضت لها من وايد انفجارات، وخصوصا اخر انفجار اللي راح بيه حرب، صارت رنات باذني طوط طوط تخليني اشيل روحي واهمدها بالقاع. اريد بس اسكت اللي براسي. ابو الحر يروح ويتأخر وابقى لوحدي، اصارع وحدي من هو موجود جانب داخلي يخليني ارتاح لان احد يمي، ما احس بالوحشة والتعب والتهي اتكامش واتعارك الف مرات. اتوسلت بيه يذبحني يقتلني، ما كان يقبل. وسبب بقائي يمه لغز بحد ذاته، عجزت افسره وافهم تصرفاته اكثر. قعدت بالغرفة ام البردة، ومرات اسمعه يدندن ويقرأ، ومرات ينام نومة ثقيلة، ومرات ينام ويفز كل دقائق. وغير الحبوب اللي ياخذها تخليه ما يقدر يحكي، لسانه يثقل بس بعد ما يقدر يكف. فاليوم نايم بالغرفة وانا قاعد على السرير واهز بنفسي ودموعي تجري على خدي، ادحك ايدي عظامي طالعة، تعبانة نفسيا وجسديا. هاجر وين؟ ميتة لو عايشة؟ شنو حالها؟ انا اموت لو اعيش؟ ابكي والف ذكرى وذكرى تمر على البال، تاخذ ثلثين حيلي ونتعايش ويا الوضع الموضوع وتنسى شوية تتحمل، بس من كل مرة بكل ساعة يمر ببالك ذكرى ما راح يصير لك مجال تنسى او تتناسى. انا كنت كل دقيقة تنشلع اللحمة من قلبي وراسي ما يبقى غير طقة وافقد عقلي نهائيا. مسحت دموعي وتمددت ورجعت ابكي واشكي المخدتي. حسيت صارت ركضة سريعة، فزيت وقمت واسمع ابو الحر يتغير، روحه تطلع. رفع راسه دحك بيه، اشر من عين روحي. اتقربت منه وصاح بيه روحي ماكو شي. وقفت باب الحمام ودحكت بيه، صار هاي حوبتي تستاهل حوبتك، امشي ولي. دفعني من ايدي، رجعي ربك ما يضرب بحجار، هاي شوف صار عندك تسمم، كون افدى بس يولو ويشفى غليلي. غسل وكمل كلامه، غير يستغرب بنت السادة الروافض والمحبوب والمشبوه والمجوس ليسمعك مقطع السجادة. تفل وذب الفانيلة وكمل، تفوتين وياي تسبحين عبش عبان سبحتك ذيك المرة ام حوبة. درت وجهي قد ادبسز. حكيت هالجملة ما حسوا غير طقها ضحكة عالية. تربية داعش بعد الله، بعد والله عليك سوالف. اي والله تربيتك بعدني ما مربيك، اذا اربيك تطلعين ملكة. عفت ورجعت المكاني واسمع صوت الماي. طلع شاد راسه وفانيله، دحك بيه ابتسم وفات للغرفة ام البردة. بقيت انافخ واسفف ودردم، هيك ناس كلاب انا ما شايفه. صاح بيه دافع بيك دق فلوس فوقاها عايبا، ما حد قال لك اشتري، تموتون عن نسوان سفلة كلاب، لا تخليني اغير تعاملي وياك واخليك تتوسلين، امشي سيده لا علمك الدواعش شلون يصيرون، هو امثالك بعد. لفيت راسي ونمت، شريد يصير خلي يصير، شي يصير اكثر من هذا؟ ما اعرف مصيري شنو. احلام وكوابيس تتعارك، ساعة ركض، ساعة صريخ، ساعة كلاب، ساعة دخان، ساعة نار، ساعة احس نفسي دا اغرق، لحد ما افز وانا ابكي. فزيت مكشفة ورجلي طالعة بسرعة، سترت نفسي، اسمع صوت ونين واهات. طبقت حواجبي وقمت على ضوء الفانوس اللي بالغرفة. شفت رجلين ابو الحر طالعة من جوا البردة والصوت طالع من الغرفة. وخرت البردة واشوفه يون وينان مسموعة، وذاب العلاليق عليه وينكض برد يرجف. عفته وطلعت ادعي بلكي يموت واخلص منه. صارت الونات تصعد والرجفة تنسمع من يدق سن بسن. اروح. اريد اساعده واتراجع، اذكر هو داعشي ونكس يموت طبو مرض. وارجع المكاني اكعد وعيوني عليه ادحك بيه ورجله من جوا البردة تنفض وتهتز. اروح ان اوقف بباب الغرفة وارجع مرة اخرى اتركه، صار يهلوس باخ ركز ركز اخ راسي اوف اخ. سحب رجله ووقف، وقفت بباب البردة اشوف متقرفص ويصب عرق. قربت منه، بيك شي؟ ما جاوبني. فتت الغرفة وارجف، منظره يخوف، ضخم ومتقرفص صاير احجاره ضخم. وقفت متجمدة بمكاني ادحك بيه اريد اطلع، حكي هديني. التفتت عليه، حوبة الناس اللي تقتلهم تستاهل تتعذب اكثر. قعدت ورا الحايط، حكي بصوت خشن ويرجف، ما ذبحت غير الرخيص. رجع قال بصوت يرجف، اخ الحوبة، جيبي الحبوب جيبي الحبوب. ما اجيب، جيبي قلتلك، اخ ما اجيب بنت القندرة. دفر الحايط برجله وقام بسرعة، شلع البردة وسحبني من زدني. اخ وخر، دفعه وشمرني على الچرباية. انا وقعت وانضربت ضربة قوية، ضربني راجدي وقعد على رجلي مسطور، خنقني وعيونه كلها غضب وايده ترجف، وانا اختض مثل السعفة تحته. يهز راسه، ايده ترخى ويرجع يقلبها ويرجع الوضع. بقيت جامدة وادحك بيه وابكي فاتحة عيوني الوسعها. دفعني من رقبتي وشق ملابسي، قمت اصرخ، سد حلقي وعصر وجهي بالفراش. انتهيت جوا ايده، يفشر ويغلط، هيج منك ومن الدواعش ومن الدولة وانعل ابوكم لابو جابكم واليوم انعل واصلخ. وانا انازع تحته، هو يتلمس بي بقوة، يبوس بيني يبوسني وانا تطلع روحي فرفعة. دب جسمه علي وبعده يرجف ويصيح اخ يا الله. رفعني وخنقني، يركز ويكز على سنونه وعيونه تنقلب بيض، يرفعهن ويرجع يحكي، منظر السفاح مجرم قاتل. تدري لو ما تحجين يكون احسن، اتخبل على الوكحة الجريئة. قدرت اطلع ايده، ضربته راجدي، استفزته اكثر من تفلت عليه، صار يتلمس بيه اكثر وتمادى اكثر. قمت ابكي بقوة واصرخ، فرفحت ادفعه ما يندفع ثقيل. مد ايده يسحب بجسمي سحب، ملخني تملخ بخبال وبجنون، وانا اتوسل له، اترجاك اترجاك لا تلمسني ساعدني. اصرخ وما حد يسمعني. كلكم ما عندي صوت. اتذكر صوت حرب، تذكرت كل كلمة حكيتها، ذكرت من يكرر نادي عليا يعني مظهر العجائب تجد عونا لك في النواب. ذكرت من يقول يا رب يا محمد يا علي. حط راسه برقبتي يشهق ويرجف، شات روحي شيل انمرت جوا ايده. ذكرت حرب، حنيت وصوته، صرخت بأعلى صوتي حرب. بسرعة دفعني وبقى متجمد بمكانه. بقيت اعيط حرب حرب ساعدني عد اموت حرب وابكي اضحك بيه. بقى صافن علي وفتح عيونه على وسعها، رفع حواجبه وطابق سنونه سن بالسن، وانا اضحك وارجف ومن الخوف والرعب. عرق بقصته برز، قعد بالقاع وانطاني ظهره واضحك، وضعه ما مستقر. حكى وصوته يشهط، منو حرب؟ نطق اسمه، رجعت بكيت حرب. حد صوته وحكى كلمة كلمة كلمة، منو حرب؟ قلتلك احكي بلا لغوة زايدة. التفت عليه هو يخزرني، تغرب مني وقف وصرخت حرب. هجم علي، لا تصيحين باسمه حرب منو؟ احكي لا ادوس على راسك هسه. رجعت بكيت بقوة، سكتني، سكتي سكتي. ظليت اناشغ ووقف هو يصيح هيك منك وهيك مني والساعة السوداء اللي جبتك بيها، ومن واطلع ما كسرت راسك وراس اتباعك له سحق رؤوسكم بالقندرة. 10 زلام راحت من وراكم نغول قنادر، حكاية ما بقت حكاها. دفر الشرشوب مال الباب انكسر، فات للحمام وهو يصيح ويسب ويغلط، ما اسمع غير تكسر قوي والماي ينفتح وانا ابكي بقوة. هو يصيح هجمني يبعد بعد ويسبني ويسب حاله ويسب الوضع اللي دا يصير. اخر شي هدأ، فات ناقع مي مبلل وباقي بس بالشورت، دحك بيا ملابس مشققة، وجهي احسه اشتعل نار من القهر والخوف، يلبس وعيونه علي. درت وجهي، شال سلاحه الاسود الضخم وحزام سلاح، كل طلقة بقد شف الايد. وقف بشد يشد الغترة. تقدم علي، بده بيده قطعة سوداء شمرها علي، وطلع من جيب التراك العسكرية حبوب. بلعي وحجاية منك ما اريد، روحة بلا رجعة ان شاء الله ترجع ودمك بطولك لا تلغين. لزم فجي دفعته، لزم فجي دفعته، رجع لزم حلقي وشربني الحباية على مود رجلي. هاي حتى تتعافين، ورانا طريق مالي خلق. رجعت تفلتها، سحب واحدة ثانية ذبها بحلقي وسدها ايده. عضيت ايده بكل قوتي، دنقوا عضني برقبتي، دفعته. نقص غضب، لزم ايدي وهو بحالته وسلاحه، دحك بيه، ادحك بيه وعيونه على شفايفي. حكى وصوته تغير: اذا رجعت اريد احكيلك شي، ماشي بابا؟ بقى على هاي الحال، عيونه تضحك مبتسم، وانا دمعتي على خدي. التفتت على وجهه، خشمي، عيوني، شفتي. دنق علي. حكيت بهدوء وصوتي رايح: احلفك بعزيز قلبك لا تلمسني. بهت وجهه وطبق حواجبه، هز راسه وابتعد، رفع سلاحه وطلع وقفل الباب وراه بألف قفل. سحبت نفسي ولميت روحي وغطيتها وقمت ابكي. تعب حتى لساني، تعبت من هالكلمة، حتى صبري خلص من الأذية. نمت وانا ابكي وبلعوني وصدري يحرقني، بلعومي بصدري يحرقني نار. وجت الضربة اللي صارت اللي اذتني واذت رجلي، قمت ما اقدر ارفعها وصارت تحرقني. اغمض واونن، حرارة بجسمي صارت دقت بعظامي دق، ما عاد اقدر احرق روحي. نمت واتقلب من الوجع ومن حرارة جسمي، وكان روحي حتطلع واشوف عزرائيل قدامي يقبض روحي. غير الكوابيس والاحلام وخنقة المكان، حسيت بايد خشنة وحرارة وحارة تلمس قصتي وهمس: اش اخ. اسمع بس ما بي افتح عيوني، حتى بلاعيمي خزرت. حسيت بنفس يم اذني وشعر يدغنغني. نفست، فتحت عيوني بثقل. رفع راسه، اشوفه ابو الحر ريم الفلة. حشيت بلا وعي وادحك بيدو شي اسود ومخلي بيدو وايده تحت خده وهلوس: تعبانة بسببي، كله بسببك، عذبتني، اذيتني، تكسر ايدي، بيك التعب ولا بيه. صار هسه نحول. اخ عوفي، اخ البيه مكفيني، شلعتي شيب الخلفوني. تعبانة ادهم مسخنة مصيوبة، لعبتي بحالي. رجعني لأهلي، ما ظل شي ورجعك، تحملي، اهدي وعقلي حتى لا تتعبيني. نمت واخر جملة سمعتها من عنده، فزيت نايم بالقاع، فاتح عيونه وايده على راسه والثانية رافع قلاده سن الذيب، ضوى بالغرفة ضوى الفجر. تحركت، فز هو، دحك بيه: شلون صرتي؟ ما حشيت، وقف على حيله، حط ايده على قصتي ودفعتها، رجع لمكانه، شال السلاح. قمت على حيله اريد اوقف، ما قدرت، وقعت بالقاع، رجلي ثقيلة ما تنشال. وانا واقعة صارت عيني جوا الكنتور، طبقت وحواجب، مديت ايدي طلعتها وشفتها تربة، بسرعة رجعتها لمكانه وانا قلبي يدق 1000 بالدقيقة. رجع وهو ينشف بلحيته، فتح الباب، اخذ سلاحه. طبت نسمة هوا باردة، هش نفست، نفسي يخبل وذبيته الله. التفت علي: شكو؟ هوا بارد. درت وجهي، ما دحك بيه، بقى فاتح الباب. قمت وقعدت، سمع الصوت وصاح: شكو؟ ما جاوبت، سحلت نفسي، ضرب الضوء بعيني، نفسي اللي ما شايف، نفس ما شايف ضوء صار هواية وشافوا. قمت اتنفس حيل وصابتني رجفة برودة، وابتسم الهواء يضرب براسي. التفتت عليه، هو ظال بس بالبجامة وصدره طالع. رجع اندار ويمسح بالسلاح وصوت نار بعيد كلش. عدل قعدوا، صار مقابلي، هو يعلج: اذيتك بدون وعي لان كلب. هاي جاي احكي وياك عدل، لا تخليني اشكها. قلبت وجهي شدشق. ابتسم: كل شي. رجع يمسح بالسلاح ولحيته تتحرك شعرها يطير ويا الهواء ورموشه بنفس الحالة، ولابس قلادة سن ذيب ويبدو بيدو صمغ. شقد صفنين ماكلة لحم. ابو صابر: منو هذا؟ هذا الامير، وحدة من الولايات ويانا. ورجع قال: انا اذا ما انام اهلوس. وهو يفتح الصمغ. وشفت عنده ماش لزقها بصمغ على هذا اللي يخلون بيه سلاح كباب. وانا شعليه اذا اهلوس اذيك؟ ايش وقت ما اذيتني انت مو بيدي، عندك عقل وتعرف تتصرف. دار عيونه قال منو حرب؟ شعليك؟ لا تلحين، قلتلك اتخبل هسه وادفنك، والله بطلي تتلاغين وياي ولا تفكريني من الصحابة. ردت افوت بسرعة، لزمني من ايدي ورجعني، دفعته، رفعت راسي عيونه دمعت، دنقت. حرب استشهد. منو حرب؟ هو ساعدنا. انتي داعشية؟ لا ابيعه. جا بسرعة رفعت راسي، الو. جا اي انتي من الجنوب، مو شغلك، شغلة جاوبي. حرب عسكري احبه حيل، انفجرت بيه سيارة وعافنا انا وهاجر. بسرعة رفع راسه، عسكري انتي منين؟ بسرعة وقف وسد الباب، غفل وشاني من زندي. ايش بيك؟ وخر عني. حرب منو؟ شلون شكله؟ احكي. طلع لاسلكي، ظل يتصل يحكي شفرات وكلام بالانجليزي، وذاك يجاوبه بالانجليزي. رجع يضحك بيا ولازمني من زندي، واقفة على رجلي رجل وحدة. سد الخط. حرب شلون شكله؟ احكي فضيني. ليش؟ عيونه صفر، ضخم وطويل، بيده دفتر وجفيه. بسرعة فتحت عيوني على وسعها، شنو؟ جمعت عيوني وبقى صافن بوجهي. انت قتلته، احلفك بالله انت قتلته. حرب استشهد. بعدت روحي ورخت ايده، لزم راسه وقعد بالقاع. ولك ليش؟ قمت ادقن على راسي وابكي بقوتي. ليش هيجي؟ حرام عليكم، موتونا، اذيتونا، ذبحتونا روحنا. صار صوت لاسلكي، حكى ابو الحر وصوته الرجفة، ابلغ القادة العسكريين سيادة.